السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. شلون الصحة؟ ان شاء الله الكل بخير. اخواني، مقطع قصير، راح محتاجين طرحات. بسم الله ما شاء الله، شوف هاي التوم، هاي التوم. ها حبيبي، اي طرح، اي سبحان، بسم الله ما شاء الله، بسم الله تبارك الرحمن الرحيم. حبيبي، هسه حبيبي، اللهم صل على محمد وآل محمد. محتاجين للعشاء اخواني. اي ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وقف وقف حبيبتي، وقف. بابا. عاشت ايدك، عاشت ايدك. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا المال العشاء اخواني. يلا هسه بابا. بابا، نريد نشتري. وخر وخر حبيبي. شوف هاي اخواني، صلوات على محمد، بس بعد صغار. هاي خليه ان شاء الله على المرة الثانية باذن الله تعالى اسوي بنفس الفيديو. ايش، خلي خلي، لا تصلح حبيبي. هاي صغيرة حبيبي، هاي هاي حبيبي. صوتكم شوية. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا اخوان، هذا هو حصادنا، ان شاء الله نكمل وياكم مقطع باذن الله تعالى. مساكم الله بالخير اخواني، نكمل الفيديو اليوم الثاني. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا ثاني يوم العصر اخواني. بسم الله ما شاء الله. طلع حبيبي، طلعي قدامي، طلعي يا روحي. نشوف اذا اكو هنا. شوف اخواني، صغار بعد. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. بابا، ماي. اي حبيبتي، شوف رهف وين قاعدة. رهوفة، شنو هذا؟ طرح؟ إيه. يلا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا الاخوان، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله تبارك الله، اللهم صل على محمد. شوف هذا كله من شجرة واحدة، تبارك الرحمن. هذا كله من شجرة واحدة. نشوف إذا أكو بعد. هاي صلوات. هات بابا، هذا اني من شجرة واحدة، صلوات على محمد. بعد اكو بيها صغار، شوف هذا صغار. يلا إذا هنا انتهى مقطعنا، لا تنسون اللايك والاشتراك، ما مشترك خلي يشترك حتى يوصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.